تما ربك علاش كتمشي؟ الله يرحم والديك. اي ضربينا الكاس، اش درت؟ ضربني. ريح ريح ريح. ها انتم الاخوان، الله يرحم والدينا. دابا انت علاش باغا تضربي؟ علاش هز الكاس؟ بلاش هاد السيدة هادي، بلاتي بلاتي، ضربه هاد المراة هادي. ضرب واخا الوالدة الوالدة. ها هي هذيك مرتك اسيدي. المدام ديالي واخا ضرباني واخا. شوفوا هاد خيتي هادي بلاتي. الصناعي. بلا واش خيتي هادي مشات لهاد الدرجة هادي ولا مالكي؟ لقيتي الراجل كبير والمراة كبيرة. بلاتي بلاتي بلاتي، واش لا بلاتي بلاتي، وما تخوتيش، هضري بشوية. شو الباب شو الباب شو الباب شو الباب. بلاتي بلاتي بلاتي. سعيد رجع الله. اخوان باش نفسر لكم شنو طاري، هاد السيد ياك كتب الدار لمرتو هادي، ومرتو وشكون اللي شراها ليه؟ شراتها ليه امو هاد السيدة هادي مسكينه ياك. وعطيت لفاطمة طلبات ليا مليون. اييه. كيل عليها وحيدات ليا 100,000 وشدات 100,000. دابا باش تفهموا الناس، رفعات عليه الدعوة ديال طلاق الشقاق ملي شدات الدار وباغا تخرجوا هو وامو مساكن في هاد الليل. ها انتم ها انتم. بلاتي بلاتي، انت راكي anormal. الله يرحم والديك. بلاتي بلاتي سعيد، بلاتي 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 بلاتي، ريح. دابا حشومه عليك. دابا المراة كبيرة فين تخرجيهم؟ بلاتي هضري معايا بشوية، وهضري بشوية. غنهضر بشوية غنهضر بشوية. دابا كتخوشي عليا. بلاتي بلاتي شو دابا بلاتي غندخل عندك. ها انت دابا الراجل كبير ما يلا ضربيني بكاس. واش حكرتي على الراجل؟ كضربينا في الكاس كتهرسي الدجاج والروينه. واش مالكي؟ كلشي الدجاج. دابا انت واعرة. يا السيدة يا بلاتي. يا خيتي يا انا غنسكت دابا. شوفوا غنفكوا هذا الموضوع بشوية، غنفكوا هذا الموضوع بشوية، غنفكوها بشوية. دابا الراجل كبير وامو في غيمشيو، الراجل امو في غيمشيو. علاش غتخرجيهم في هذا الليل؟ علاش؟ علاش ضاربه امو؟ علاش غتخرجي؟ بلاتي تمسكنتي، بلاتي تمسكنتي تا وليتي مراة، تمسكنتي دابا، تمسكنتي تا وليتي تتمكنتي باغا تخرجي امو. صافي دار لك الدار في سميتك، جاي عليه امو. حرام عليك حرام عليك بلاد الله هذا. يلا ضربينا هاد البقرة، يلا هزيها ضربينا، يلا ضربي يلا ضربي. الحاجة بلاتي، الناس الميمه هاد المراة مسكينه. طحنينا البارح واحد الله العظيم. باش ضرباتك؟ البارح طحنينا، ما عرفناش هذاك المال اللي طحنينا. الجيران هذا الجيران. ما نصوروا حتى شي واحد في وجهه، حتى شي واحد ما غنصوروا بوجهه، كونوا هاني. المهم باش يعرفوا الناس اشنو واقع. هاد السي سعيد دابا انت السي سعيد، هاد السيدة النهار الاول شكون اللي جابها؟ جابت لي الوالدة الحاجة. عطاتها ليا، مشيت عند ختها، مشيت الحج وبركت عند ختها، قالت لي نهار اللي بغيت نمشي نجي بركت مع ختها الشهر. جا راجلها من الحج. اييه. و10 ايام فوق الحج. نهار اللي بغيت نجي الناس لا يعمرها دار. ها انت سيدي، ها انت سيدي، الناس لا يعمرها دار. الله يرحم الوالدين، هي هاد السيد امو ما عندهم فين يمشيو. هذه الله يرحم الوالدين، هذه الله يرحم الوالدين. هي هاد المراة مسكينه كبيرة اللي كانت كتغسل الجفاف وعطاتها باش يشري الدار، ملي دارها لها في سميتها ولاش باغا تجري عليه. هذه الله يرحم الوالدين. انا الحاجة كنت كنطيب، جمعت هذاك الرزق. اييه. وداك الشيء اللي retraite ديال الراجل شوية من retraite ديال الراجل وجمعته نهار شكم محزين بزاف في الكرا. قلت اجي شريو داركم، واحد النهار تبقى دارك. هذيك بعدا اللي كتعطي زعما يبقى تريتا دارك. هذا.